الرجاء ربحت ب 3-2. ماتش زوين. ماتش زوين، فيه بيوت زوينين. Oui. بيت ديال العبيدي واعر، بيت ديال بولكسوت واعر واعر، باكيات ديال شحال هادي ديما ال top 10 ديال الاهداف كانت كدير الرياضي كتقول. Dommage ما كانش البيبليك اليوم في هذا. عندهم اسباب ديالهم. الأسباب ديالهم. تحترم. خويا سعيد، oui. Donc الرجاء اللي لعبات واخا زعما ما لعب على والو، mais لعبوا على Oui خويا نبيل، surtout la première mi-temps، la première mi-temps الخيارات كانت شوية قوية في ال milieu terrain. كان بالعمري. كان بالعمري مع بوغريل مع تيطيح النفاتي. شفنا l'ADN ديال الرجاء في des phases de jeu في la première mi-temps، وشفنا فعاليه، شفناهم كيوصلوا لل poteau في الوقت اللي الخصم اللي في التحولات قوي اخويا نبيل، حتى في الحفاظ على الكره. ديك التجربة اللي عند العناصر ديالو كتخليهم اخويا نبيل يرجعوا في يبان لهم واحد الماتش. الخصم متمرس، ماشي واحد واخا معاني اول نوعاً ما في الدورات الاخيره، ولكني وما تنساش بان هذه الفرقة هذه يلاه خسرت ب score كبير في la dernière journée. يعني كتقلب على راسها، كتقلب على رد الاعتبار امام واحد الفرقة اللي متى هي دوزات عام شوية صعيب. صعيب. ولكن انت المشاكل ديالو. انت مزيان يمكن في la phase ديال l'attaque و milieu offensif، mais من ال cercle ديال milieu défensif حتى ال défense. راك الشيء عنصر الخبرة ديالك، ال capitaine كان ممكن يقلب عليك الماتش. حتى البيوت تيتماركاو اليوم اخويا حمزه. راك شي خفيف. اخطاء البيوت تيتماركاو اليوم، تماركاو بالاخطاء. راك شي حتى ملي اسمع لي سعيد، لا. لا، بالعكس خويا خويا حمزة، بزاف. سير. حتى le changement فاش دخل فردوس، فاش دخل الفردوسي، شتي كيفاش milieu terrain ديال الرجاء ضعاف. البوغري اللي دار ماتش مزيان. بوغريل كواري خويا سعيد، عليم ديال الكره، surtout في هذيك ال passe ديال البيت الثاني، ديال البيت اللي تحيد، لا، البيت ديال ادم. بيت ديال ادم. البيت ديال ادم. بيت الثالث. ماشي البيت ديال ماشي ديال الرحيم. ماشي ديال الرحيم. La passe اللي عطى ساخوره ضرب بها deux défenseurs اخويا سعيد. هو passe. بوغرين كوايري زعما غنجيو دابا شوية باش ندويو على مثلا شنو غيخص الرجاء وشكون اللاعب اللي يقدروا يبقى وشكون يقدر يمشي. بوغرين عالي، فهمتي، ما نقدروش. شوف، كاين بوغرين، بولكسوت، بالعمري، ادم. عندك واحد خمسة اللعابه مزيان. وخفيفين راه بحال اقل. بدرجة اقل، لانه المستوى ديالو شوية متدب. مرة بيجيب لك مزيان ومرة تيبان لك. ما عرفتش والله ما اليوم عرفتش، surtout ال faute عرفتي ماشي les fautes اللي دار. دار اليوم catastrophiques، والاداء ديالو اليوم يا عرفتي عنصر الخبره، انت اللي خصك تهز معاك هذاك le jeune اصاحبي. ما تبدا تخربق انت غير اش كتسنى من الدري الصغير دي؟ وعلاش ديما غنتسناو داك المدرب يدخلنا troisième défenseur؟ علاش ديما نبقاو عايشين بحال هكا؟ علاش؟ شوف دابا الراجل milieu terrain défensif ديالك هو الاعصاب. surtout اللي غيهز تقل، فهمتيني؟ ابو الدرا ما خاص ما لعابة. يمكنش. بالفردوسي تا. بالفردوسي، بودا ما يمكنش. وليتي مع بكثرة les choix ما عندكش، كتجيب بالعمري وكتشوف de la qualité، فهمتيني، au niveau de jeu، فهمتيني، ولكن في la récupération خصك لعابه حريفيه، لعابه اللي تي anticiper، لعابه اللي كيسدوا les espaces، اللي يسدوا les lignes de passe، لعابه اللي مزيانين في l'anticipation، عندهم jeu de tête مزيان، تتعاملوا مع الكره الساقط، الكواري الساقطين، deuxième ballon. Oui، انت كاين شكون خصو يمشي من الرجاء؟ شكون اللي ماشي اللي خصو يبقى؟ الله يبشر، كاين بزاف. وراه هضرتو اليوم دابا، راه هضرتي على بودا هذاك. يمشي ما بيكورو يمشي مع وياه. دابا في المحترفين شكون اللي كيبان لك فيهم الطبع دايا؟ ما حتى واحد. ما كاين، باش ما نكذبوش على راسنا. اللي من القيمة ديال الرجاء، فهمتي؟ ودابا محترفين كيتحسب عليك محترف. انا كندوي على كل شيء باش ما نبانوش حنا كنخافوا. انا كندوي على المحترف. من المغاربه. لا لا، فهمني، حنا ملي كندوي على المحترف، ملي كندوي على المحترف اخويا نبيل، المحترف مطالب باش يدير واحد القيمة مضافة في هذيك الفرقة. يعاون. لانه القيمه ديالو المالية كتكون عاليه، فهمتيني، par rapport لهذاك اللي ولد البلاد، وحتى لا كانت قدو قد هذاك ولد البلاد خصو يكون زايد عليه في العطاء. انا كيجيني professionnel، professionnel اخويا حمزه لعاب. انا جايب فردوسي من تطوان، انا راه جايبو من تطوان لانه brille في تطوان وانه لمع في تطوان، وجيبو بالفلوس. حتى هو عنده prime signature، حتى هو كاري ليه، حتى هو داير ليه الدار، وحتى هو داير ليه primes، وحتى هو داير ليه، حتى هو خصو يعطيني. راه ماشي خايب. اول فردوسي غنبداو نبانو بحال حنايا هذوك الاجانب. كنتيريو فيهم لانه كنعرفوهم، وهادو كنعرفوهم. اخويا نبيل ما بين الاجانب واللعابه جيبوا من البطولة. اش كاين فرق؟ انا ما كيبانليش. على دابا الفردوسي راه جيبوا من تطوان، واخا في تطوان فرقه كبيرة، راه كيما جبتي فردوسي تجيب شي مكعازي، جبتي جحوح قبل. اما فاش تجيب لعاب، تجيب لي لعاب من موريتانيا ولعاب من غانا ولعاب محسوب عليك اجنبي، خاصو يعطيك الفرق هذاك. ولا كان بحالو شنو هي اللعابه؟ اسمح لي، كان بحالو بحال اللعابه اللي جابوا les Africains. علاش غتلعبوا هو وما تلعبنيش انا؟ انا ما دخلتش. لا تنابيل. وعلاش غتعطيه هو دوك الفلوس وما تعطيهمش ليا انا؟ لا كنا بحال بحال في وراه بحال. علاش علاش كيجيب شي اجنبي؟ واش كاين شي ضريبة زايدة كنخلص على الاجنبي؟ البلايص حدو كنقولوا بان عندي اربعة البلايص، راه كان عندي خصني اربعة ديال الاجانب صافي. اما فلوس هذا كيستحق 300 مليون، راك عطيت 300 مليون فردوسي ما كتجينيش انا. هذا حتى هو خصو يعطيني، حتى هو جيبو. نقدر نقول هادي على لعاب المدرسة يلا طالع اللي باقي ما سيلاش عليهم دابا. ولكن بلاتي علاش تجيب هاد الاجانب؟ باش تعاون راسك، باش تقوي الخيارات ديالك، تضعف راسك. انت دابا جيب شي الاجانب دابا باش تضعف راسك، ماشي باش تقوي راسك. شنو هو الهدف من انك تجيب لاعب اجنبي لفرقتك؟ شنو هما les critères، المعايير؟ هو لعب مزيان قد الفرقة، كيف ما حتى هذاك اللي غادي نجيبو مثلا وغادي يعاون الفرقة وغادي يعطي le plus، وتيكون ديما هذا اللعاب هذا كيكون زايد شوية في الثمن بهذيك الاضافة اللي كيقدم للفرقة. voilà، على حسب الثمن او تغطيه هذاك العجز اللي ما عندكش في هذاك ال poste، العجز اللي عندك في هذاك ال poste، لانك عيتي ما تقلب ما لقيتيش، كتمشي كتقلب على خيارات بديله à l'étranger، كتجيب لعاب محترف اللي قد الطموحات ديالك ويلعب معاك les objectifs اللي بغيتي. هذا تعريف يسري على بطولات اخرى. حاليا ما كنعيشوش هادشي في المغرب، كنجيبوا اجنبي من اجل اننا نجيبوا اجنبي وصافي، راه عندنا محترف. وما هذه هو غلط هادشي، لكن كنديروا غير باش نجيبوا اجنبي ونتسموا باننا حنا حتى حنا كندعموا اجانب وكنلعبوا اجانب في البطولة ديالنا بلا ما يقدموا اضافه، راه كنتعداو على ولاد البلاد وكنتعداو على ال produit local ديالنا. نبيل عطيني شي اجنبي ماشي في الراجا في البطولة دابا. كاينين ديال بركان، راه عندك هو كامارا، عندك ديارة ديال عندك بيا ضرب ماتش واحد، ضرب بيت زوين اليوم وبيا attaquant مزيان. تومي سونغلي اللي ما خداش فرصة ديالو هاد العام كامل، مايلولا ولورش ها هما exemple حي عندك في الفرقة ديالك اللي كيديروا اضافه. ومهم الرجاء باش نمشيو دوينا على كنتي عطيتي سؤال شنو هما اللعابه اللي بغيتيهم يمشيو. انت شكون اللاعب اللي بغيتيهم يمشيو من الرجاء؟ انا عندي بيكورو وبودا هما الاولين. لا هما الاولين بعدا. شكون اللعابه اللي خصهم يمشيو من الرجاء؟ بزاف بزاف بزاف. شنو بزاف؟ شحال من في المية زعما بزاف؟ في المية؟ نقول 50. 50%؟ رأفة. لا بلا رأفة. اكثر من هذه النسبة هذه. ما تدخلنيش في الاسماء باش ما واخا نخلي ندخلك في الاسماء اللي خصهم يبقاو. اللي خصهم يبقاو. كاينين اللي خاصهم باش ما نجرحوا حتى واحد في هذا. تعطيني بال11 اللي كتلعب. عطينا ال titulaire. كاين عندك الحرار يبقى ولكن خص تقول اللي قوى من الحرار، اللي احسن من الحرار. oui. بالعمري يبقى، بولكسوت مشخشخ يبقى، حيت la marge de progression ديالو كبيرة تبارك الله، ومازال ولد الرجاء مازال. بوكرين لا خلينا نمشيو ب la ligne ديال la défense ساعد خفيف خفيف. لا تا انا لا. بعدي لا تا انا باش ما نكذبوش صافي. هادشي خرجتينا الاسماء نقولوا معموري بونتوش يبقى، بونتوش يبقى، بولكسوت يبقى bien sûr، ادم يبقى، فردوسي خرج prêté، بوغريني prêté فردوسي، بودا فردوسي كيف ما قال سعيد، بودا ما بن عيسى بن عمر بن حيد هذاك كاع. السوسي ساخو السوسي نخليه هو يقرر الا بان ليه راسو، فهمتي؟ زيد انا معاك. حسين رحيمي bien sûr يبقى ياك، وخاص attaquant احسن من حسين اللي على الحسين الرحيمي على الحرار بحال نفس le oui. وتحياتي للحسين وتحياتي للحرار على الاجتهاد ديالهم وعلى الاداء اللي كيقدموه هذا العام، لانهم تحطوا في واحد الظروف اللي صعيبة. واحد راه مشى لك الجول رقم واحد ديالك اللي كيحبس لك سنين هادي وكيدير معاك، كيقدم معاك مستويات كبيرة وربح معاك تيترات. واحد اللي جا خدا هذيك la relève في هاد المشاكل وفي هاد الظروف هادي وكيقدم مستويات محترمه، راه كتحييه على الاجتهاد. صح. ورحيمي في ظل الانتقادات وفي ظل هذاك الشيء اللي كيعاش في الاول، راه شتي حتى البيوت ما كيبغيش يحتفل بهم. مزيان مزيان، ما عرفتش علاش، واش باغي يبين لينا ال mécontentement ديالو على la réaction ديال الجمهور، ولكن هو ما خصوش يكعمل هادشي، لانه هو ولد الراجل زايد في terrain، كابر مع الجمهور، عارف بان الضريبة ديال الكره هي هذيك. نهار تكون en forme راه حتى واحد ما غيلومك، بالعكس غادي يحيوك، غادي يشجعوك، غادي صاخو. لا والو، لا. شوف نبيل، لا شوف علاش نهضروا بحال هكا، راه ماشي هاد الدراري ما حاملينهمش، حنا تنشوفوا اللاعب اللي يعطي الاضافة للرجاء ويكون بالقيمة ديال فريق الرجاء البيضاوي. راه شحال هادي اللي كنت تجيب les Africains راه ما يمكنش نحسبوا لك من نهار تاسست الرجاء كاع بالواحد واحد تينسيك في واحد. متفق معاك، باش ما نكذبوش. ما كاينش نهضر على الرجاء، تنهضر على الوداد، تنهضر كاينين شي لعابه راه حشومه يلعبوا في الرجاء وفي الوداد، باش ما نكذبوش اصاحبي. لا لا لا، الا جبتي راه كانوا شي حوايج كيخلعوا زعما، ماشي بزاف ديال الناس ما عرفتش ولاد 2006 و2007 يقدر يجيو هادشي des métaphores ولا حنا زايدين فيه ولا شي حاجة. الدراري راه بصح، والله الا بصح راه تعودوا راه شي حوايج، راه سير رجع شوفها فرونسوا انديني كي كان وكيفاش كان ديالو راه كيريح les bancs de touche. موسى سليمان، عرفتي موسى سليمان اش كيدير؟ موسى سليمان باش ما نكذبوش اصاحبي، عرفتي موسى سليمان ملي سالا من الرجاء ومشى للجديده، عرفتي شنو دار في الجديدة موسى سليمان؟ مايكا، عرفتي مايكا شنو دار؟ سيريديا سانكور وسيريديا كوكو مابيدي وبايلا، دابا باقي كريستيان وصاغونا مالونغو الاخراني، مالونغو بن هز الراجا بوحدو واحد وقيته في l'attaque. حتى اللي جابو من فيتا كلوب حتى هو مزيان، اللي كان milieu نقومه وقفت على نقوم اللي كان معكم نتوما، نقوم oui نقوم بصح كانوا زعما كانوا ولا اللعابه ما بقاوش الله اعلم. شوف شي تبدلات القضية، تبدلات ولاو الظاهرة اللي ولات جديدة دابا هما اللاعبين اللي formés en Europe كيجيبوا لنا ولات الظاهرة كيجيبوا لنا دخلات علينا اللعابه ديال troisième choix، مع احتراماتي اخويا نبيل، اللي ما قدرش صافي ما قدرش، راه لا ما قدرش ليه راه ما غيقدرش حتى هنا. راه هادشي اللي ما بغاوش يفهموا هاد الناس، راه كاينين شي وحدين قدروا ليه وما قدروش هنا. فهمني اش بغيت نقول لك، والامثلة بلا ما ندخل معاك في هادشي. راه الجمهور تبارك الله ذكيين، راه الجمهور ديالنا وعشران ديالنا راه ذكيين، راه غادي يجبدوا لك السميات ولعبوا في منتخب كانوا قادرين ليه، كانوا كابيتانات هنا وهنا ما قدروش. donc ما يمكنش واحد اللي هي ما قدرش اجي للمغرب، هذا سميتها حيط قصير زعما، حنا راه دغيا تجي تلعب دغيا، ولا ما تلعبش دغيا. ترى جا شافني كيدويها، شافني جاي كيدويها لاعب منتخب ولاعب عبد الحميد كوثاري تا هو راه كان فريد طلحاوي، فريد طلحاوي تنقول لك راه تسول عليه بنزيما ونصري يعاودوا لك عليه. علي قلب فرقه طلحاوي، قلب فرقه مالو banc de touche تلقى 60. والله العلي العظيم ما كنبغيوش نقولوا بحال هكا، راه السباعي عقلتي عليه l'arrière gauche معاكم في l'équipe nationale، السباعي لوين؟ لا ماشي خالد، خالد ولد هنا، خالد هنا، لا صلاح صلاح السباعي l'arrière gauche. واحد وقيته محمد قال لهم ماشي هو هذا اللي وريتوني في الفيديو. كيفاش محمد كثرت ما تيقلب، باغي يقتنع محمد، حتى واحد لقيته ويقول لهم لا راه ماشي هو هذا اللي تفرجت فيه، بحال قلتي وريتو ليا ولا هذاك السعيدي اللي شفتو شحال سميتو السباعي اللي شفت على هذيك، بحال كيقول لك انا ال qualité اللي عندي هنا راه احسن من زعما ما يمكنش زعما. هذا واش غيبرك الروشي؟ ما يبركش حتى الدردوري رضوان، مع احتراماتي رضوان اللي مزيان حتى هو بزاف، والمعتز المعتز هو ما لعبش، بزاف وكان مزيان في les FAR. ومحمد يدير السليماني arrière gauche، هما يلعب السباعي ديك الوقيته. كان le choix، كان le choix. واخا الرجاء مقبله كنظن على فترة انتقالية خصها تكون مهمة، ماشي مهمة حيت حنا ما متاكدينش، خصها تكون مهمة وحاسمه، ولما لا تكون exemplaire بالنسبة للفراقي ديال المغرب في كل ما هو قانوني و juridique وشركات الى اخره. هاد الفيلم كامل، لان المغرب من غير الرجاء في حاجة الى نقله نوعية بالنسبة للفراقي ديالنا باش ننتقلوا من نظام الجمعيات لنظام الشركات باش نكونوا en règle. اما دابا راه التخربيق، زعما من حدنا باقي ما فعلناش نظام الشركات، باقي التخربيق، باقي حكا شركة عندها والجمعية عندها 70% في الشركة، وهادو الاسهم ما عرفتش شكون اللي كيقدر دوك الاسهم شحال، ما عرفتش زعما ما عرفتش. الاخبار اللي جاية هو ان الرجاء غادي غيكون واحد التحول، غتدخل على واحد الشركة غادي تعين رئيس ان شاء الله، ان شاء الله جيد، غادي يكونوا غتكون شي طفرة ان شاء الله، هادشي اللي بغينا. بغينا كاع الفراقي يكونوا هكا في الصراحة، وضروري خص تكون. شفنا en parallèle جا سمعنا على المنع ديال المستشار اللي عند الرجاء، حنا كنعرفوا كاملين. ما عرفتش فيه شوية ديال هادشي، فيه غياب الوضوح اخويا، يعني غياب الوضوح وتا ماشي ما باينش. لان الجامعة كتقول بان وزارة الداخلية لا تعترف بهذه الشركة، او في حين ان الرجاء كتعامل مع ما كتعاملش معها مباشرة اخويا نبيل، كتعامل عن طريق وسيط قانوني. سطر على قانوني هو اللي متوسط في هاد agent. لهذا انا هو السؤال، واش كاين هنا، واش كاين خرق قانوني ولا كاين فراغ قانوني اخويا نبيل؟ هذا هو السؤال. يعني خص الوضوح هنا، ما كاينش الوضوح هنا دابا. واش كاين ازدواجية المعايير عاوتاني اخويا نبيل؟ لان ملي كتشوف الجامعة ديالنا اللي تابعه لواحد الجهاز اللي كيجي كيدير هادوك الاعلانات وسط البلاد بين قوسين الكاف، ملي كتجي كتنظم عندك تظاهرات هنا ولا مباريات ولا ماتشات ديالك انت نيت، ولا ماتشات ديالك انت هنايا، وكيدوزو دوك الاعلانات، كيدوزو دوك les bannières الى هادوك الشركات غير قانونيين، ولا ما كنعترفوش بهم هنايا. ولا ما كنعترفوش بهم هنايا. علاش هذاك الجهاز كيدخلهم لينا هنايا؟ وحنا دابا ملي كنقولوا هادشي راه ما كنقولوش لا راه هادشي غير قانوني ولا قانوني، ولكن راه غياب توضيح. ولا علاش الجامعة ما كتعترضش على الكاف؟ voilà. Alors كيدوزو في الماتشات ديال l'équipe nationale ال sélection كبيرة. حنا ما كنقولوش هادي راه هي ايه وهادي هي لا، ولكن كاين غياب كبير للتوضيح في هذا الاتجاه. حنا الامور ما واضحاش، الجمهور بغى يفهم، حيت لان من حق الجمهور اخويا يطالب بالشفافيه ويطالب باسئلة، لان القوة ديال الجمهور دراجة ماشي غير في الشعبية ديال اخويا نبيل، حتى في الوعي ديال الجمهور. لهذا كنطالبوا بتوضيح رسمي ومكتوب من عند الوزارة المختصة، من عند الجهات المعنية، ماشي الجامعة، من عند الجهات المسؤولة، يشرح لنا الاسباب ديال المنع اخويا نبيل، وشنو هما الحلول البديلة. لانك اخويا نبيل انت غتحيد لي 4 المليار soit déjà اللي هي بالنسبة لي شريان حياة اخويا نبيل. لا تعاونك حيت غتمنعني OK، mais خصني نحس براسي بان داك المنع ماشي ضد فيا contre. الله يعطيك الصحة. واش لا واش حسسني، لا ما تحسسنيش بكلمات. برافو عليك نبيل، برافو عليك. واش المنع حماية قانونية ولا خنق مالي؟ حسسني انت، اعطيني الامان، حسسني بان حنا ماشي حنا ما مع حتى شي حاجة ديال القمر، حنا جيت هادشي كامل تسول. والراجا براسها كون قاتل اليوم واحد اخر عطاه 4 المليارات 3.5 غتحيد هذاك وغدير عطينا 3 بلاصة 3 زعما باش نكون واضحين. لان المنع اللي ما كيتبعوش حل من موراه كيتسمى خنق اخويا نبيل، ماشي حماية قانونية. oui انا متفق معاك زعما، وهادشي كينطبق على الراجا وكاع الفراقي. انا راه ما يمكنش زعما. OK الجامعة كدير عمل كبير المنتخبات الى اخره، يعني ما كاينش، راه كنسمع تقريبا كل بواحد الوتيره شبه شهرية ولا نصف سنوية ان الجامعة كل مرة كتدخل مستشير جديد. الله يسهل عليكم، mais هادشي راه خصو يتوزع. انا راه كل مرة كنسمع مستشير جديد زعما باش ما تطيحش في الانتقائيه، وهذه من الحلول زعما انا ما عارفش، انا مسطي هادو من الحلول. انا سمعت ديك النهار كنا في la conférence، وعاوتاني كيقلب السي ابرون على قال لهذيك الشركة ديال الروايح وداك الشيء، قال لهم جو نتوما انضموا. التوجه نحو شركات بديله ذات طابع قانوني اخويا نبيل، والمصادر ديال الاموال ديالها معروفة مزيان، واخا تكون محليه واقل تمويلا اخويا نبيل حنا قابلين بها. mais تيحه، ولاني عطيني البديل، تيحه عطيني البديل. كيف ما قلت لك اخويا نبيل، نطالب بتوضيح رسمي مكتوب من عند الجهات المسؤولة اللي تبين لنا الاسباب ديال المنع وتعطينا حلول بديله. صافي، هذا مطلب ديال واحد من الجماهير ديال الرجاء. نتمناو ان شاء الله امور. 4 المليار ما ساهلاش، 4 المليار كيجمع 1000 مليار. ايوا نتمناو ان شاء الله الامور. نقولوا لنا واش الوساطة قانونية ولا ماشي قانونية. واش بان لك اسعيد؟ راه قلنا فشوني انا حتى شي حاجة. انا عرفت كنفوتوا لك، كنفوتوا لك راسك اولدي. انا شنو نقول لك، راه كنفوتوا لك 60000 ريال في المواضيع ما كتشدش معنا الريجم. كيجاك البيت ديال بولكسوت وديال بزاف. احسن حاجة عجبتني العربيدي تا هو، احسن حاجة عجبتني في الدورة خويا نبيل راه هو البيوت. بيوت زوينين، بيت ديال بيا، وكاينه البيوت اسفي والماج جوج لجوج. اشرف مشى ما كاينش والله العظيم. لا البيوت زوينين زعما برافو. الفراقي ديالنا سكوراو كافي. زيد الشاب يمشي ولا شنو يمشي تا هو؟ لا هو راه خصنا مع الاتحاد الاسلامي الوجدي اخويا نبيل. اش تنقول ليه؟ ما تنساهاش ليه والله، ما عمرني نساها ليه بالرب العلي الجليل. ياك حتى هو راه زايدوا على سابينتو وزايدوا على هذوك تا هما بحالهم تا هما. شنو زعما شنو غتقول لي الروح، شنو غتقول لي زعما ما كاينش لعابه، ما كاينش هذاك الشيء. واخا كيدخل لك على راسي في الدقة 86 زعما. شوف اخويا نبيل، انا ما دوزاش عليا بهذا الشيء، هاد la ruse، هاد الشيء والتحرميات هادو، مع التحفظ على هاد الكلمة هذه لانه ما بغيت نترجم لا ruse ما عرفتش. لعابه مزيانه حمزة ما يمشيش مزيان زعما. لا خويا، خاص كانوا عنده لعابه راه مشى مزيان مع الراجل. كمل بهم، ماشي مشى بهم، كمل الخدمة ديال وحدين اخرين اللي جاو خلاو لي كانت خدمة واجدة. دابا المدرب اللي جا هو ياكل، عرف يجاري ديك المرحلة، برافو عليه الله يجازيه بخير. ما تقصيني انايا مع فرقه ديال ال deuxième division خويا سعيد وانا الراجا، ما نلقاش لك عذر. OK المدرب اللي كيعرف يكمل وكيعرف يجيري واحد ال situation، ماشي المدرب اللي عنده النجاري وما تيكونفوكيش وكيكونفوكي السوسي. ما اسمح لي، واخا انا ما بيناتنا ما بيني وبينهم والو بجوج اخويا سعيد، ما تنعرفهمش بجوج. واخويا حمزة النجاري يمكن عندك مشكل معاه تمايا، ولكن ما عرفتيش تجيري، وانت عندك نقص في التركيبة البشرية وعندك élément مزيان. والنجار حمزة يخدم على راسو هو نيت، اسمح لي هو ما بينش. لا حتى هو مطالب بالخدمة، هو مطالب باش يبين هذاك الشيء علاش جابوه المسؤولين وعلاش تاق فيه الجمهور النهار الاول، مطالب بالخدمة ب double. انا ما عرفتش علاش النجار جا ما دار ما ولي دوز عام كبير في اسفي مشي دري مزيان بزاف تبارك الله، دري مزيان بما دار والو. من الاول ديال فاش جا في الماتشات الاولين ما كانش كيبان، هو اللي كاين كاع مع الدراري المزيانين كاع اللي ما كانوش دايرين، بدا مزيان اللي ما كانوش دايرين بعد. oui واخا انا نمشي معاك بعيد، واخا ما كنبغوش ندخلوا في اللعيبات هادو، واخا هو بحال كنسوقوا اللاعبين اخويا نبيل. واش كنسوقوا ليه حنا؟ فهمتي. لا انا نعطيك واحد الحاجة دابا، هاد اللعاب مثلا دابا النجار نقولوا السيد ما واخدش فلوس ياك، واش هذا عذر؟ ما يمكنش. لا هذا ماشي excuse هادي، لانه الدري باقي جديد، غيكون مخلص في واحد الحاجات، غيكون خداهم، وتا لا ما خداهمش خصو يخدم باش ياخذهم، خصو بعدا يفرض راسو، وخصو يفرض راسو. لا. ملي كتجي تلعب في الرجاء ولا تجي تلعب في الوداد ما كتجيش تلعب بهم على قبل الفلوس، قبل سميتك بعدا هي الاولى. حنا نقولوا باش ما ناكد من نفي، واخا بلا ما نقول زعما l'information، mais نقولوا حنا نمشيو ما واخدش فلوس هو في الرجاء، ما واخدش فلوس. راه قلنا لك ملي كتجي الرجاء ما كتجيش على قبل الفلوس، donc خصو يبين. ماشي ما كتجيش على قبل الفلوس، ما كتجيش على قبل الفلوس باش تاخذهم تم. غتكون مزيان غيجيوك الفلوس، غادي يجيوها بوحدهم. برافو عليك نبيل. oui ايوا خويا الله هذا هكا. المهم ساهل حمزة حتى على الجاري راه ما تنهضروش، هذا حاله على بزاف ديال الحال بزاف. حنا دوينا هادشي اللي جبد لي انا، هذا هكا عطيناك به l'exemple اخويا نبيل وصافي. mais la gestion des matchs اخويا نبيل راه catastrophique حتى هي، فهمني. شحفتينا حمزة وحق الله، نتوما السابعين وشحفتينا وحق الله، كنتم نتوما الاولين ما عرفتش ديروا او السابعين وشحفينا. اخويا حنا راه عندنا الثاني بحال الاخر، اخبارك؟ انت عندك الثاني بحال عييت بالاولى.